حجي، شنو شغلك؟ الاخ سمكري، انت شنو؟ وياه. معاون سمكري؟ أي. شنو؟ معاون سمكري. لا، غير نعرف. لا، عامل وياه، عامل. ها، عامل. الله، ايه هاي طافية مخلصه. اي والله خلصت. زين، ذن المن؟ هاي الشغل. لا، الك؟ اي، سمكره. سمكره؟ شنو سمكره؟ سمكره مال سيارات. درنفيس هذا؟ إيه. ويل اسبانه إيه. واسبانه إيه. وبوكس. والله. شو العلاقة بالسمكره؟ هي تشد براغي. تعديل. إيه، هي طافية بعد ما اديدك عليها شنو؟ السلام ورحمة الله. من لا شار. لا والله هي طافية، بعد متم مفرش عليها وتتحمى على الهواء. ايش نقول عاد، بكت الله به. وعايف المحل وقاعد هنا. شو سوى؟ صار عنده حادث نص البارحة. الصبح غيبه وسوالف وراح لا، لا، واجا لا. وقعد وما لا والله، صار عنده حادث البارحة، اخوي خطي ضرب له ستوته. اي والله، بس احنا منتظرين على خبر من العالم. هو ضرب الستوته؟ ضرب ستوته، وواحد وحده ماتت المرة والرجال مكسر. هنا ببغداد؟ بطوس خرمات. هذه هاي هاي هذه يا هذه مصيبة الستوته، تفتك والستوته والمصايب اللي جتنا. اي والله. هي هاي التكاتك والله اللي ها يعني؟ العالم، التكاتك هاي اللي اذت العالم. اذت العالم، اذت العالم. لا يعرف يسوق، لا يعرف يستدير، لا يشعل اشاره. صبيان واطفال عمره 10 سنين يسوق تك تك. بشرفكم، معقولة تسجلون التك تك وتسوون كارثه؟ معقوله؟ اي هاي هي، والنتيجة هسه. هسه المرة توفت البارحة وبقى الرجال مكسر. لا. بربيل. إله.